يلا قيس سكت. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا هو النادي ديال الملك نمو الذهبي. هو هذا سيدي. واش غنلقى الدريري عندكم هنا في العصار؟ مرحبا على الراس والعين. شحال عندهم العام؟ قول 12 عام. مزيانه. اش من رياضه بغيتي تقيدوا فيها؟ الرياضه اللي بغيت ندير لي انتم شنو هما الرياضات اللي عندكم هنايا؟ حنايا عندنا بزاف ديال الرياضات. حنا عندنا الكيك بوكسين، فو كونتاك، لايكيدو، الجيدو، الكاراتيه، الايروبيك. عندنا بزاف ديال الرياضات. مزيان. ما عندكمش ديك ديال البونيات؟ البوكس بونيوك. كاين. شحال ديال هذا الشهر؟ 300 درهم. 300 درهم. علاش شحال جات البونيه؟ لا شريف، حنا ما كنتخلصوش البونيه، حنا كتجي كتعلم عندنا رياضه كامله. ياك لا غالي شوف لي شي حاجه رخيصه وعلى ذوقك اللاير ديالك. كيفاش يا شريف على ذوقي؟ خاصك تشوف ولدك شنو هما الميول ديالو. لا هو مايل مو. لا شريف، تندوي لك على الميول الرياضيه ديالو شنو هما كيبغي. لا جينا نديرو عليه. هو راه قالك باغي يدير داكشي ديال ركوب الخيل. ايوا ركوب الخيل راه مزيان. لا داكشي حرام. كيفاش حرام؟ ماشي راه علي تا هو داير هادشي ديال الخيل راه تصدق. كان كيدير ركوب الخيل؟ لا كان كيعمر على الخيل. كاع باع لي وراه ولي قدامه ولا يدور عريان. دير لي الرقص دير لي. لا تشوف لي شي حاجه اخرى مدخلو هادشي ديال اللايروبيك ولا ما تسميو اللاير الدبيك ولا اخر ايام الدري وليت خاطف على الكولونات مع اختو. شوف لي شي حاجه ديال الرجال. واخا وانت في الاصل اش باغي تدخل ولدك لاصار؟ دابا كيشتيوه في الشكويه ديما شايخينو الدراري، ديما ضاربينو، ديما حاقرين عليه، ديما جايين بوق البيض يتعود على نفسه ولي يضارب حتى هو. اذا رياضه وحده اللي غتنفعو الشريف. شناهي؟ هي الكيك بوكسين. مزيانه على حسابك كارانتي؟ على حسابي. صافي قيدوا فيها. مرحبا سيدي. غادي خاصك تخلص لينا شي مسائل. غادي تخلص لينا سيدي واجب الانخراط والتامين ديالو. شنو التامين؟ لاسيرونس ديالو. وي لاسيرونس تمرين مخرج تريبورتور من لاميزو ترى يدخل يتريني. لا شريف ضروري التامين حيتاش ربما طرالي شي حاجه لا قدر الله ولا طيح عليه شي حاجه في لاصال نعوضو. طيح عليه شي حاجه تمرين يجيبو جلسه ديال الياجو راه جاي يتريني. لا شريف ضروري من التامين ضروري. زيد حيدات شنو تاني؟ وغادي تخلص ليا سيدي الكيمونو ديالو. شنو هاد الكيمونو؟ هي اللبسه الموحده ديال هاد الكيك بوكسين. لاش تليق هادي تاني؟ ايوا ضروري باش يتريني هاد الرياضه خاصو اللبسه ديالها. زعما لا ضربو شي واحد في الزنقه خاصو حتى يمشي يلبسها عاد يجي يرد عليه. لا شريف هاد اللبسه هاديك يلبسها في بلاصه في الزنقه يلبس كيما بغا. صافي مزيان. شحال المجموع هادشي؟ جاتك سيدي 1200 درهم. 1200 درهم. صافي بلاش خليه يسل خويا الدراري حسن. عليك؟ اللهم يسل خويا الدراري ولا يجي يسلخني من الدار على الكرا. هاي جلس واسكت. يلا قلس رد فمك لسانك. السلام عليكم. وعليكم السلام. خويا اش هاد الحاله درتو ليا في الدري اش من حاله يا شريف؟ كل نهار مصيفطوني مبوقل، كل نهار مجروح. واش انا مصيفطو يتريني ولا مصيفطو يتسلخوه؟ لا يا شريف ماشي كنسلخو حنا كنديرو ليهم كومبات مع بعضياتهم يمكن جات فيه شي ضربه. اش من جات فيه شي ضربه؟ شو حاجه كي راه جا فيه كار حمر هذا راه الدار تلف البارح راه جابوا لي الناس باش يتسقايو. لا كان لاصر كيخرج هادشي ديال العصا ناقص منه. علاش؟ والدري كان كياكل عصا فابور دابا ولينا كنخلصوا عليه 1000 درهم باش ياكلها. عاد زيد عليه داك الكوتش ديالكم خرج لي شي ريجيم في شكل ياكل 5 كيلو ديال الدجاجه وحده. واش انا مربي سينبا؟ عاد ياكل الفريز قالك ياكل اناناس ياكل الكيوي. هادشي الدري كان كيشوفها في التصاور. لا الشريف الريجيم راه ضروري باش يقاد لاطاي ديالو باش طلع لاطاي ديالو مزيانه. لاطاي؟ انا مصيفط لكم ليله الحدي وغتقادوه. واش من؟ لا بناقص من هادشي اخويا. رد لي فلوسي وبناقص من ديك لاسورانس. لا الشريف ما يمكنش. كيفاش ما يمكنش؟ ما يمكنش نرد لك فلوسك اسيدي. ملي ما يمكنش اخويا غندخل نتريني هنا في بلاصتو. زيد وريني هذا اللي بوقلك. السلام عليكم. وعليكم السلام. هادي بلاصه الانتخاب. نعم يا شريف. بلاصه التصويت. هي ديال لاكارت. باغي نصوت. مزيان. باغي نصوت على لافوكا. واش شريف سكتنا. سكتنا. باغي نصوت على لافوكا. واش سكتنا سيدي. هاك الورقه ديالك السيلو ديالك وسير المعزل ليها وصوت على من ما بغيتي وسكت. لا ما خاصنيش نسكت خاصني نسمع عليه. علاش؟ الرئيس ديال هذاك الحزب ديال لافوكا راه واقف لينا قال لي صوت عليه ونعطيك 200 درهم. انت دابا غتصوت على لافوكا حيت تعطوك 200 درهم. حتى لا راه غادي نسمع عليه. انا ما غنصوتش ليه. انا داير في بالي غنصوت على ديك العنبه حيت كسر لي الدراري وشرا لي ديك الادوات المدرسيه. اذا انت دابا غتصوت على العنبه. غنصوت على الدلاعه. واش شريف هاد خيلوطه اللي درتيها دير لك 10 يسرا. اللهم اشتري يسرا ولا القبض ديال العام اللي فات. على مداوي على الحزب ديال الهنديه
ماشي راه صوتنا عليه حنا ومالين الدار 6 شهور ديال القبض بيت ما وليت عا كدوز من حداها. سير ويلي الله يرضي عليك وليدي ما بدل لي هاد الورقه عافاك. علاش يا شريف؟ خطأت فيها. كيفاش خطأتي؟ دابا من بغيت ندير العلامه على داك الدلاحه مع داك الجره ديال السير وندخل في السويله. وانت بحال الدلاع بحال السويله. انت علاش من بحال الدلاع بحال السويله؟ السويله هاد العام باش لو ما فيها ما يداك ميته. ايوا عندي ما ندير لك الحاج، ورقتك هي هذيك. الله يرضي عليك ما بدلها ليا الله يحفظك. وانت علاش مصوت على الدلاع؟ وراه رخيص راه موجود وحلو. كنتي تصوت على العنب. انت لا انا ما نقربش ليه ينوضوا يخمروا ويردوا هروج نولي انت مساهم معاهم في داك الشيء. صوت على الهنديه. انت اللي راه قلت لك الهنديه العام اللي فات عصمتني. واش نعاود ثاني نفس الموضوع؟ لا اصلا في هذاك قال لك هذا العام في هذاك البياض خداماش. ايوا غير باش نقول لك واحد المعلومه وصافي، راه المرشح اللي كان في الهنديه العام اللي فات راه هو اللي كاين هذا العام في الدلاعه. دخلنا عليك بالله. هادشي اللي كاين. ايوا قول نمشيو نصوتوا على الخيار وصافي. لا تا هو ما ننصحكش به. ليش؟ الخيار هذا العام جا مره غليظ. الله. ايوا نمشيو نصوتوا عليه الفجر الحسن. صافا صوت. وفين كنتي يا شريف؟ جاتني عيني. فين داتك؟ هذاك البلاصه اللي عطيتوني مظلمه عرفتي ومع دافيه نحست. ايوا انا صافي راه صوت فين ندير هادي؟ ديرها في جيبك وديها معاك للدار. انت لا راه انت اللي تخرج من المؤسسات. وانت ديك قبيله ماشي دابا شريف. كيفاش؟ والناس راه صوتات ودرنا الفرز ديال الاصوات واللي نجح واللي سقط راه 11 ونص ديال الليله ديال شريف. وين؟ ايوا واش كيحسب؟ وفين هو داك مولا فوكا؟ باقي ما عطاني 200 درهم. مولا فوكا سيدي مات. ها؟ سكت لي القلب. ليش؟ سقط في الانتخابات. ايوا هو داك مول العنبه. مول العنبه شدوه بالتزوير. وي كيزور انتخابات. لا كيزور في العنب. كيفاش؟ لقاو كيشد الزبيب وكينفخو كيردو عنب. وي ايوا شكون داها مول الهنديه عاوتاني. مير 5 سنين ديال الحسرتين ديال القبض. قول لي كتعرف شبناه مزيان؟ علاش؟ بغيت يهدم لي داك بيت الماء ويدخلها لي مع الصالون. كيفاش هاي غدا مول الهنديه دابا 5 سنين ديال القبض. طوا اش غنديرو بها دابا؟ ايوا ولا تزير لكم الحال. ايوا ولا تزير علينا الحال راه كاين لافافو والسطح والخلا. فين الطواليت؟ زيدي سكتي وانتي سكتي من انت اللي غتولدي بوحدك هنا. الناس تولد بالنهار وانتي والده لي من صاصة الليل. السلام عليكم. وعليكم السلام يا شريف، اش كاين تما؟ المدام ديالي باغا تولد وجبت عندكم الكلينيك. مرحبا سيدي، اما الفرمليات غادي يتكلفوا بها وغيدوز كلشي هو هذاك ان شاء الله، ما تخافوا والو. بشويه على بنيتي بشويه على مريضه. قول لي يا شريف، مراتك شنو سميتها؟ مينا مينا حاسي. نعم. حتى لا ما يمشيش بالك بعيد، لا ماشي اختها اكيد تابوا السميات وصافي. مرحبا. فايت لها ولدات؟ لا فايت لها والده. هادي هي ثاني مره؟ لا هادي تاويل مره. نعم. 8 وما كشريف فين غادي؟ ودي انا كون جاو عليا من ولد مع تا واحد راه امها اللي معمرها عليا كتقول لها غرقي دراري باش ما يهربش. دابا من غرقاتني عاد غنهرب نيت. ايوا ما فيها باس يا سيدي. قول لي مني كنتي جايبها ما طرطقاتش لها السقيه؟ قول انا اللي طرطقات لي المره راه معاها. ياك ودي لاباس. جايبها في لابيلانس وغادا وتوحم وتعض فيا وتحب وتطرش. دعوة الله شنو دير ليها؟ شنو دير ليها؟ الشريف هذاك راه الوجع ديال الاولاد، راه قول الله يسمح لينا من الوالدين. اي الله يسمح لنا من الوالدين، ولكن انا راه تمحنت معاها. مالك اش محنك الشريف؟ عباد الله يتوحموا في 3 شهور يمحموا في 9 شهور كامله. وتوحم على داك الشيء اللي ما كيتكالش. قالت لك حقا بغات الكفته ديال النمل. مين يجيب لنا كفته النمل؟ والواعره قالت لك بغات حقا الدلاع في شهر واحد. دعوة الله شكون هذا الحمار اللي غيزرع الدلاع في شهر واحد؟ قول لي اودي. اسمح لي يا سيدي. خذ راحتك. وي داكور صافي داكور. شريف مراتك فاش دخلوها تولد قالت لهم بغات شي حاجه تاكلها. ايوا حنا يلاه داويين عليها. قالت لك سيدي بغات مسمنه معمره بلادان. عباد الله تزوج بالعيالات وانا مزوج بتمساح. شنو هي بعدا مسمنه معمره بلادان؟ بغات تقول طاكوس دابا هي ما قارياش كتقول لها مسمنه عامره بلادان. قول لي لقى شي حمار باقي حافات لي.
سي مصطفى سي مصطفى. صافي ولدات. لا مازال سيدي. اويلي سمعت العشيه وباقا ما ولدتش. هادشي اللي كاين. يا وليش معيط ليا؟ معيط لك باش نقول لك راه كاين واحد الاشكال وبغينا الموافقه ديالك. اش من اشكال؟ المدام ديالك ما غاديش تقدر تولد طبيعي. ها وكيفاش غتولد؟ غتولد بالفتيح. اجل الفتيح واعر عليها. لا لا ما واعر والو، ولكن راه ضروري خاصها تولد بالفتيح. ولاش ضروري؟ الطبيب فاش قلبها لقى بلي الدري راسو كبير شويه ما غاديش تقدر تولد طبيعي. اش قلت لك؟ شي لوحه ديالها فين خريجه؟ تا الدري راسو كبر. واش اش جاب الوحم الدري راسو كبير؟ وهي دابا كيشتي لي من كانت حامله، كانت ديك الساعه كتوحم، كانت سمعت هذاك اشرف حكيمي تباع ب 60 مليون دولار. قالت حقا ما حقا اجي انت انا نتوحم على شي لعاب ديال الكره باش ولدي يطلع كي هو كويري. شوف دابا تكون توحمات على شي واحد من البطوله هذا يكون انا ناحس كاع. لا شريف ناح راسو ماشي كبير. ياك ايوا صافي يكون النقاش هذا. هاك تيري جات معاه سيما انا باش تخرج جاي من علي اكسبريس. اسيدي مبروك عليك. الله يبارك فيك. اسيدي كبير في عزاك ان شاء الله. امين يا ربي وسمحوا لنا نتوما عجبناكم معانا. الله ودي واجب هذا. الله يحفظك. يلا تجاوب بخير الله يسهل عليك. اجي يا شريف. مازال ما خلصتيش ليا لا فاكتور. اي الله يفكرني الشهاده. شحال عندي المجموع؟ عندك اسيدي 1.5 مليون. 1.5 مليون. 1.5 مليون؟ تلا راه تزاد واحد باش يجوز. هاي هذاك الواحد 1.5 مليون. ويلي 1.5 مليون؟ 4 كيلو ديال اللحم 1.5 مليون. واش شريف هذيك 1.5 مليون راه فيها 7000 درهم ديال العمليه وفيها 4 ايام نعسات عندنا المدام ديالك كل ليله ب 1500 درهم. 1500 درهم ليله مالا قاعده في سوفيتيرو. الشريف هذيك 1500 درهم راه فيها العنايه بها كل ساعه فرمليه كتجي عندها والماكله ديالها وبزاف ديال الامور. الا زين الماكله عاطي لها البيفي كل ليله عاطينا جبانيه ديال الصوبه وجوج دواني. علاش شحال ديري الدانول؟ الشريف دابا واش غتخلص ولا لا؟ كضحك اودي لي طلع دابا عطا نخلصوها. تيلي جات معاك الضحكه. اسمع هذاك دوبلطين والله ما طرد لي هذا 1.5 مليون من تكبر على ما كنت ندلك من الشارجه. ضحك. قولي ديك الطاكوش اللي جبت ليه ولد البارح كليتي انت ولا امك؟ شحال قلتي 60,000 ياك؟ 1.5 مليون. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين المقدم؟ اين مقدم فيهم؟ عبد جليل هذاك ديال درب الفقاره. لا شريف ما كاينش. مات. اش حب الخاطر؟ ويتا واحد الوريقه قادها ليا. اش من ورقه هادي؟ هذيك ديال شهاده العزوبه. شهاده العزوبه انا اللي كنعطيها ماشي المقدم. قلت زعما هو قادها ليا كنعرفو ولكن من جيتي تقادها ليا انت صافي. اشنو سميتك؟ مصطفى المسخ. مصطفى المسخ. مصطفى المسخ. مصطفى المسخ. شريف ما يمكنش لك تاخذ هذه ورقه العزوبه. ولاش؟ حيتاش انت مجوج. شكون قالها لك؟ يا شريف كلشي مشي يجي لعندي هنايا. وي يا مراتك سميتها مينا حاسي وعندك 2 دراري. كاينه تما مسجله؟ كلشي مسجل هنايا. هاكاك وهادي خدمه نقيه. هادشي ديال فضيح العارات كتسجلوه. اما كون كانت شي معاونه ديال الزيت ديال الدقيقه ما كتسجلونا. الله يسجلكم في عدد الموتى. وقيد الجاي. مازال ما جاش مقدم. شريف راه قلنا لك قبيله نساع لك المقدم. هذيك الورقه انا اللي تنعطيها. وملي كتعطيها عطيها لينا ما راس قاصح. ما يمكنش نعطيك شهاده العزوبه وانت مجوج شريف. ويني طليك احلم هيدا. انت مجوج ليش باغي بعدا شهاده العزوبه؟ بغيت نزيدها الثانيه. باغي الثانيه سير تزوج بلا شهاده العزوبه. وي دابا المراه ما بقاش نمشي نقول لها عطيني الموافقه. شريف راه ما بقاتش دابا الموافقه. واش الا بغيتي تزوج بلا ما تاخذ ورقه الموافقه من عند المراه الاولى كتمشي كدير لها اخبار. هذيك هي المكفشه كاع. علاش؟ انا نقد نمشي نقول لا والله ما كان جاري عليا من الدار. جري عليك من الدار؟ علاش كل راجل انت ولا هي؟ وي انا ولكن هي مولا الدار. وي انت ما عندكش الدار وباغي تزيد المراه الثانيه؟ وي دابا كيشتي الاولى عندها الدار والثانيه باغي ناخذها حتى شي خدامه هي اللي غتبقى تسير علينا. ومن هنا 3 شهور ان شاء الله بغي ناخذ شي وحده عندها الطماطيل. انت الاولى خدامه والثانيه عندها الدار والثالثه عندها طوموبيل. وانت شنو الاضافه ديالك في الحياه؟ انا الماناجر ديالهم فهمتي. انا الا بقى نزاهي ديك الجلسه فهمتي وندير لامبيونس ونبقى نزند الفاخر للشيشه. واش عندك اليات كيكملوا الشيشه؟ لا الرابعه مسكينه مبليه. قول لا يعفوك.
السلام عليكم. وعليك السلام. عفوا بغيت نسولك، زيد. واش الشرع عطا 4 صافي؟ الشرع والقانون عطاو 4 ما كاين فين تزيد. وكان 6 كتكون مزيانه. علاش؟ دابا كنتي تعرفت على واحد السيده وعاد مات ليها الراجل وما عندها لا ولاد لا والو، مخلي لها الورث وقلت زعما نسترها. تسيرها. ورا ما عندك كي دير ليها شري. عندك حل واحد. اما هو طلق الاولى. حتى لا الاولى عندها الدار ما نقدرش ومن نطلقها فين ندينا الاخرين. لا ايوا طلق الثانيه. حتى لا الثانيه راه خدامه وعندها منصب وديرها لي صالير. لا ما نقدرش. الثالثه. لا الثالثه ما نقدرش، عندها الطوموبيل فهمتي وكتبقى تخليها عندي غندي بلاصه بها. ايوا بقات لك الرابعه. حتى لا الرابعه ما نقدرش. علاش اش عندها؟ هي ما عندها والو ولكن عندها خوت صحاب فهمتي. انا اصلا نهار لصقوها لي انا ماكنتش باغيها. كيفاش؟ النهار الاول جيت كنقلب على المقاطعه وقلت لهم فين المقاطعه، قالك والو تعترف بولدك وجوني لا دابا راه والد مع 3. تا من الاول البارح اليوم ولدتي 3. لا ماشي ولادي ربابي. قول لي هذيك السيده اللي واقفه لينا شايبه خدامه معكم؟ هذيك شريف راه بوليسيه. يا ومزيان الواحد يتناسب مع المخزن. افاينا الشايبه واش ما نشدوشو؟ تعالي سيري فينا قريطيسه تعالي. واش لاباس شويه يا سيدي؟ لاباس؟ كيفاش ناصر خليفه؟ ناصر خليفه هو مول باريس سان جيرمان. هو مول باريس سان جيرمان، ولكن هذه مدرسه ديال باريس سان جيرمان في المغرب. ماشي دوريجينيه هادي؟ لا ماشي. تبعك عندي واحد الوليد وبغيت نقيدو هنايا في المدرسه. مرحبا سيدي، شحال عندو معام؟ عنده 12 عام. كبير شويه ولكن ماشي مشكل. قول لي فايت لعب مع شي فرقه بشي بلاصه ولا دير؟ لا كيلعب ما خلى معاهم يلعب. لعب مع البارسا، لعب مع جيفونتيس، لعب مع ريال مدريد، لعب مع داك البايرن ميونخ، لعب مع كلشي. كي داير لعب مع الفرق هو يلاه عنده 12 عام؟ لا كيلعب في داك البلاي ستيشن هكا. راه نهار العين يلعب مع 3. تيكون سمعوا ناصر الخليفي شنو دار البارح كون خطفوا شحال. شنو دار البارح؟ دار تشامبيونز ليغ ويتو وبلا ميسي وبلا مبابي وما خرج من الفوق. انت ما رزقاش تخلي الدري يدخل يتريني شويه تمالكم. سيدي ما كاينش شي حاجه سميتها يدخل، خاصنا نديروا ليه التيست عادي يدخل يلعب مع مدرسه باريس سان جيرمان. ويلي التيست اللي توا فيه التيست راه عاد الباسبور ديال اللقاح. لا شريف التيست ديال الكره. ويلي انت توا فيه توا تيستو. بيان سور ماشي غاجي ودخل. حتى لا راه كيلعب الكره كيلعب مزيان قالك. فين كيلعب؟ ولا كيلعب مع ولاد الدربون في الدرب ولا وما كان هو لا لعبوا. واش من بوست كيلعب؟ هو كيلعب راه مسور. كيفاش راه مسور؟ كيلعب ورا الشبكه، هو اللي كيجيب لهم الكواري ملي كيطير يمشيو للشانطي باش ما يتفرقعوش. لا عزيز عليهم. مشكيله هادي، واش كتنظ علينا شريف ولا شنو؟ حتى لا حاجه اش كنتنظ عليكم انا كنقول لك اللي كاين هنايا. هو خاي تقبل، واش عارف بعدا شحال بدا تخلص عليه الشهر؟ انتوما اللي عطيتوهم فهمتي اللي عطيتوه يشده. وانت شحال تخلص عليه الشهر عارف ولا ما عارفش؟ الا مشيتو ولا غتخلصوه. لا شريف في البدايه هو اللي كيخلص. في البدايه هو اللي يخلص. دابا قول لي ميسي ملي جبتو دابا هو اللي غادي يخلص. لا شريف هذاك لاعب كبير هو كيتخلص. هذاك لاعب كبير تخلصو ويجي حتى لاعب صغير تقمطوه. والله الا مزيان هذا سميتها الحقره هادي، والله الا الحقره. ايوا شحال الخلاص ديالها؟ عندك اسيدي 15 مليون في العام. 15 مليون؟ ياك ما باغي يطهر لي السكويله كامله. حتى لا راه باغي يلعبها الكره هوايا. يا سيدي باغي يلعب الكره 15 مليون. 15 مليون يقول لي الخلصه ديال ميسي على داري انا. اش غدير؟ عندي اليوسفيه برشيت حسن لي. تمشي لليوسفيه قول لي برشيت فيها الكاز وياك. دابا من قيدنا اليوم غدا ان شاء الله يبدا معكم. يا سيدي مرحبا به. ان شاء الله. قول لي ودابا اللي عجبهم اللعب ديالو يقدروا يديوه لباريس سان جيرمان لفرنسا ان شاء الله. اللي يبقى يلعب مع مبابي وتما يلعب مع ميسي ان شاء الله. الا عجبنا اللعب ديالو غادي يمشي لباريس سان جيرمان يبدا يلعب معاهم. باش تما مزيان في دقيقه يخليو يجي عندي المغرب مره. راه وقت يجي وقت ما بغا وقت ما بغيتي حتى يجي. دابا حتى سمعت هذاك ناصر الخليفي كيعكس للدراري شويه كويس معاهم ما يخليهمش يسافروا يمشيو لشي بلاصه. لا سيدي مكيناش هاد الهضره. حتى لا راه كاينه ما دارش مبابي. مبابي راه ما خلاش يمشي الريال شحال هو يعاورط فيه وتقول ودارها لذاك نيمار ما خلاش يمشي لبارسا ودارها هذاك دي ماريا سكاع بغى يمشي يديرها اللحيه في تركيا ما خلاش. ودابا ميسي تا واحد جا دارها لي في الكونترا قال لي الارجنتين اخر عام معاه واحد العام. لا بزاف هادشي انا راه غنشرط عليه في الكونترا داكشي ديال الاعياد والمناسبات يبقى يجي يشوفني ولا حتى جيت شي بركه يصيفط عليا.
يا كاينه كاش بليس تمايا؟ كاينه كاش بليس. ايوا مزيانه. قول لي الا بغيتي نبدا نلعب مع المنتخب ديال فرنسا كيفاش بلانا؟ الا بغيتي يلعب مع المنتخب ديال فرنسا خاصو يكون فرنسي. ضروري خاص يكون فرنسي. ضروري يا شريف. حيت دابا زيدان جزائري وكيلعب معاهم، وداك بنزيما تا هو جزائري وكيلعب معاهم، كيفاش؟ هادوك اسيدي عندهم الجنسيه الفرنسيه. جنسيه. وانت علاش بغيتي يلعب مع المنتخب الفرنسي؟ يدافع على المنتخب ديالو ديال بلادو. حتى لا هادو ديالنا زرقين وكاسخفانين ما يديروا والو في كاس العالم، وانت داك البريم اللي كيعطيهم ماشي شي حاجه قجع كاع ما مهلي فيهم. هاد الماتش الاخراني رابحين بخمسه وعاطينيهم 600 درهم، علاش؟ ديال الحمام ديال الحوايج. لا بزاف. سيدي هادشي اللي كاين. ايوا صافي ما كتعبش، خليها في باريس سان جيرمان تنبل بعد نشوف لي شي حاجه. قول لي هاديك كوت ديفوار ما يقبلوش. السلام عليكم. وعليك السلام. كي داير مولاي؟ بخير. بارك الله فيك سيدي، شحال بالخاطر. قول لي هادي الوداديه ديال السكن؟ لا شريف، هادي ماشي وداديه. هادي تعاضديه. ماشي تعاضديه. وشنو هي هادي؟ هذا سيدي مكتب البيع ديال الشقق ديال إقامة القعدة. هي صافي دابا عاد تعقلت، هي هذيك القعده. دابا كنت اول البارح كنت كنتفرج في اليوتيوب في داك الفيديو ديال الروتين اليومي ويطلع لي الاشعار ديالكم. دابا عاد تعقلت، زوين داكشي. عجبوك سيدي لي زابارتمون ديالنا؟ لا عجبتني الثلاجه. اش من ثلاجه سيدي؟ حنا لي زابارتمون ديالنا ما فيهمش ثلاجات. لا ماشي ديالكم، الثلاجه ديال هذاك مولات الروتين اليومي تبارك الله انت كبيره. واش كتنظ علينا شريف ولا شنو؟ وانتم اللي كتنجوا على عباد الله، دعوات الله جايبين وحده ديال الروتين اليومي دير لكم اشهار ما هو داك ديال باب شيله باين الاقامه فيهم ريحه الشيشه. قول يا شريف، دابا ما كنت عندكم بان لي واحد البانونا معلقينو فيه ديور ابتداء ب 18 مليون؟ تماما سيدي. بصح الهضره؟ اييه بصح ديور ب 18 مليون. ايوا صافي شي وحده نتيوها. سيدي سي بيان دوماج، لي زابارتمون اللي كانوا عندنا ب 18 مليون كاملين تباعوا. ميرد. ايوا واش باقي عندكم دابا؟ باقيين عندنا لي زابارتمون ب 30 مليون والفوق. هادو ديال 30 شحال فيهم مترو؟ 40 مترو. اوه 40 مترو ب 30 مليون؟ تماما. وملي هادي فيها 40 متر ب 30 مليون، هاديك ديال 18 فيها متر، ياك ما باين لهم السده ولا باين لهم هذاك بيت خزين اللي تحت الدرج كيديروا الصنادل. لا شريف، هاديك راه ابارتومون بالمرافق ديالها كاملين. ياك شحال فيها مترو؟ 18 مترو. دابا 18 مليون ب 18 مترو، قول جات مليون المترو. تماما. 4 الخيشات ديال السيما، 2 جازورات و3 زلالك ديال السلك ب 18 مليون. وديرها مارينات. دابا كنتو تسميوها إقامة القعدة، واش كنتو تسميوها مقبرة الشهداء. شويه الاحترام يا شريف، شنو لا هذا؟ قبر ولا لا هادي اللي فيها 18 متر ماشي قبر. الناس ما يبغيو يجيو يزوروك ما خصهمش يجيبوا الديسير، خاص يجيبوا هذاك مجهر والطلبه يقراو عليك. قول لي يا شريف، كاين شي واحد هنا كيبيع الشريحه، علاش؟ باش ندير صداقه. هذا ما غنقرب لي والو، ما غنحاديش، هذا ندوي معاه. قول لي انت هذيك وجهك ولا كفاك؟ علاش يا سيدي؟ بقات في الاشارات، بقات في البانو وسط المدينه، دعوة الله شكون دوزت لكم هذاك لاستالاسيون؟ ياك ما نسمعني. علاش يا شريف كتقول في هاد الهضره؟ قبيله دخلت الكوزينه باش نشرب، مع دورت الروبيني وشعل الضو، مشيت للدوش باش ندوش، وركت على اللانكاسا الرشاشه خدمت بوحدها، صونات لي سيدي المرا في التليفون، مشيت باش نحل لها الباب، مع التوريكا ديالها هذاك البطونه طلع الريدو ديال الشارجم. وشنو هي الواري وبغيت لصق التلفازه، شديت الشينيور باش نتقابل الحيط مع ديك التوريكا، وركت دخلت وكاد الجيران، دخلت وكاد واحد الافريقي هكاك حشمتوني معاه. علاش يا شريف حشمناك معاه؟ ايوا لقيتو كاكسر يدوش ملطس كاع، جا الله ما شافنيش، اما كون شافني كون شدني حكيت لي دارو. السلام عليكم. وعليك السلام. لاباس؟ الحمد لله. قولي هذا هو البيسري ديال الشراب؟ هو هذا البيسري ديال الشراب. دابا شويه علاش كتغوت بشويه؟ ما خايفينش؟ مناش غنخافو شريف، هادشي راه مرخص وقانوني. ولا ما خايفينش من الله؟ واش ما خايفينش من الله؟ واش تا فقيه ولا شنو؟ اجل لا وشنو انت؟ انا كليان. وكليان راك انت اللي خاصك تخاف من الله، جاي باغي تشرب. هي راه كنشرب ولكن بالسترة، بلاتي بالسترة ماشي بالعلالي. الشراب هاكا الغويت كلشي يسيق لك اخبار، ضاربين بانو قدام الباب حالين برا فارماسي. لا قال لك مرخص قانوني، ايوا تقف قدام الله قول لي راه مرخص وقانوني،
والله ما كنت داخل جهنم، مرخص وقانوني وقراجوي من الفوق. وا شريف طلقني دغيا وقول لي شنو باغي تشرب. انا كنشوف السلعه اللي عندك، انا كنشوف انا. ها انت شحال هذيك الخضره؟ هذيك 2000 درهم. شي الثلاجه القرعه. اي هذيك قرعه ب 2000 درهم. اوه مالك بالي المدير الركابي. قال لك 2000 درهم. لا هاد الصفر شناهي؟ هذاك تا هو شراب سميتو كورونا هذا. لا ما يشدش. شراب مزيان هذاك يا شريف. اي ولكن ما يشدش فيا انا. علاش؟ دايق اللقاح فهمتي، ضارب الجرعه الثالثه يدير معايا والو. زيد. وهاد الحمرا شحال؟ هذاك شراب ديال البسباس هذاك. هادي البسباس. وانت البسباس ولي صايب وين شراب؟ شحال واصله هادي؟ 1600 درهم. اوه شحال كيلو البسباس؟ واش انا خدار شريف؟ هذاك راه شراب، الا بغيتي تشري شري. وي تاع البسباس الاغلى من المقري. وهذيك اللي فيها 1960 لاش دايرينو؟ هذاك اسيدي العام اللي تصاوبات فيه. هي تصايبات في 1960. اذا قديمه بيريمي. لا شري ماشي بيريمي. وشنو؟ هذيك راه قد ما قدامت قد ما كتولي غاليه في الثمن وقد ما كتولي بنينه. بحال شغل السمن، كل ما قدام كل ما حال. تماما. هاكا. وهاد البيضه هادي ديالاش؟ هذيك فودكا هذيك شري. شحال داير هادي؟ 600 درهم. وي دابا الشراب كامل كيدوخ دابا. وشنو هي الماده اللي فيه اللي كيدوخ دابا؟ لانكول. دابا لانكول اللي كيدوخ. واش غدير؟ دير لي شي طرا ديال لانكول سيباري تمشي للدار الميلونجي مع السير احمر. سير شريف بعد من هادشي ديال الشراب، سير الله يعفو عليك. طبعا تغود ما تنفخ هادشي حرام وتغود كون كان حلال كون نطيش لختي تاع السيتين. شريف من قبيله وانت واقف هنا مازال ما قلتيش ديش باغي تشرب. هذاك اللي كاين موالف ندي باقي ما بانش ليا عندك، انا نشوفها ونوريها لك. قول لي سميتها ولا نجبدها لك. انا سميتها مشات ليا في طرف لساني، هي في كانيطه. هادي لا ماشي هادي. زيد صافي تساقط. سميتها ريد بول. قول الله شريف لا مبرزط ليا مخي على قبل ريد بول. ريد بول سميتها. باغي ريد بول سير اي محلبه وخذ ريد بول اصاحبي. وي المحلبه ولات بها الشراب. ريد بول راه ماشي شراب، ريد بول راه مشروب طاقي وحيوي. لا شراب قال مشروب ماشي ضربتها البارح كنت غنطيح روح. الدرب كامل مرقتش تا جات ستافيت عاد داوني الجيور. شريف تا مني ريد بول دايره في هاد الحاله عطيت اتساع للشراب. وي انا باغي نشربها اليوم ونحيدها فهمتي، باغي نرجع للجيور. علاش؟ كيشتي الباع نسيت شارجوري تما. ياك شريف كتنز. سير في حالاتك قبل ما نخرج لك شريف. انت ما مشي بنا تعطيني ريد بول ديالك. وسير في حالاتك حسن لك. انت باغي نمشي جاي نشري انايا. نوفل. نوفل تخلعنا دابا نوفل ديالك. شي دابا نوفل. تماما. المهم ولي هذا نوفل كدوكا واش يمكن تا غيكون؟ خرج هذا نوفل. لا نشرح لك. السلام عليكم. وعليك السلام. هذه هي المدرسة ديال الحاج لومبرياج اللي تعلم السياقة. هي هذا سيدي. بغيت نتقيد عندكم هنايا. مرحبا. هنا فين كيعطيو البيرمي؟ هنا فين كيعطيو البيرمي. بغيت شي بيرمي. واش تاكلونا ولا دي معاك؟ انت لا غندي باغي. واش كتنز يا شريف؟ شنو؟ اش من البيرمي باغي بعدا؟ البيرميات اللي عندكم هنا شنو؟ جبدي عطيني كاتالوج نشوفنا عندكم. واش كاتالوج؟ واش حنا كنبيعوا البيرميدات هنايا؟ تقول اش من البيرمي باغي؟ والبيرميات اللي عندكم ولا غنديروهم؟ واش باغي ديال الطوموبيل ديال الكاميو؟ لا ديال الطوموبيل. تيلاه دير ديال الطوموبيل. اول مرة. مرحبا سيدي كلشي كاين. صافي غنجي نتقيد. صافي اجي تقيد مرحبا. صافي شنو الوثائق اللي نجمع باش؟ خاص يكون عندك اسيدي فوتوكوبي د لاكار. هاي كاينه. و70000. لا هادي ما كايناش. ضروري منها. 70,000 ريال صداق هذا. لا الا قالك 70,000 ريال مخرج تريبورتور من لا ميزون. نقص شويه نقص. لا سيدي 70,000 هي 70,000. انت شي ثمن زوين غنتقيدو. واش انا كنبيع بالجمله راه سوق ثمن واحد اللي كاين في السوق هو هذا. واش طباك لا شنو تا كدير شنو؟ انا اللي مقابل هنايا. وانت مقابل ودعقنا كلم الحاجه لومبرياج مول التكوين نهضر معاه. الحاج الله يرحمه. الله اكبر مالو مسكين. ودار واحد حادثه السير. كي طرا لي مسكين. قلبها. المهم هذا مول التكوين يقرا عباد الله قلبها. علم الله انا اللي غنقرا عنده غنكابري بها. دابا لا خلصت اليوم غدا نشد البيرمي. لا شريف تا دوز الفورماسيون دوز الامتحان عاد تشد البيرمي. المهم وش عاد الوقت؟ 60 يوم.
60 يوم واش غتعطيني ديبلوم ديال الفندقه؟ انت لا باغي بيرمي باش نسوق انا. اي هذاك بيرمي باش تسوق خاصك ليه 60 يوم. انت لا 60 يوم بزاف، انا باغي سيمانه. لاش؟ دابا كيشتي واحد الشركه طالبين شوافريه وباغي باش نشدو نمشي نخدم معاهم. لا سيدي ضروري 60 يوم. انت من 60 يوم ما نجي نشدو في 60 يوم تكون الشركه دارت فايت وسدات. سيدي هادشي اللي كاين، راه ما يمكنش نعطيك اقل من 60 يوم. لا لا يمكن. كيفاش يمكن؟ واحد صاحبي راه عاد دفع السيمانه اللي فاتت، ادخل اليومين الاولى تقيد، اليوم اللي موراه ساق. بقات لي 15 يوم تاع. ويشد البيرمي؟ لا بقات لي 15 يوم ويخرج من الكلينيك كوما. ياك لاباس؟ وكان غادي يسايق في امان الله، شاد لي من ديالو وحدا المونيتور. شويه ويدر عند المونيتور قال لي وخاصك تعطيني الحلاوه. دار هو قال لي ان شاء الله. هذيك الرجعه اللي رجع تلفوني الفران ما كسيراتو، جاب شي فراني ويكسيري. يخشيها بلوزين ديال السكر. راك الحلاوه دابا. اضربوا قالب هنايا فقد جاكي راسك كاع، ولاني ولات عنده عقليه حلاوه. هذاك راس الطيرموس هذا واش يقول لك فوق هذه القرايه اللي محفظني. هذا هو الفورماسيون. مالك شريف؟ يميلوا لك الصباح مشيت ندوز الامتحان، داكشي اللي حاطينه ليا ماني شفتو. لا شريف ما يمكنش. لا يمكن، قال ما يمكنش. واقيلا ما حافظش. حافظ قال لك ما حافظش. انا نشوف واش حافظ ولا لا. انت سولني يلا. فين ممنوع الدوبلاج؟ لا ما منعو الدوبلاج، والله ما يسحبني قلت باقي الدوبلاج. وي اللي تخرج في عينيك دابا. واش بنخرج انا حافظ؟ قلت لك ما حافظش. حافظ. نزيد نسولك. زيد سول. الا كنتي سايق بالليل اش من ضو تشعل؟ لا ما كنسوقش بالليل. علاش؟ كنخاف بالليل تمايا والكريساج فهمتي الليل صعيب. ياك قلت لك ما حافظش. حافظ. واخا سيدي نقولوا سيدي الاسئله عطاوك شي حاجه ما قريتيهاش. والسوقان اش درتي فيه؟ السوقان مشيت مزيان، جيت الاخر طبسته. اش درتي؟ غادي كويس صايق في امان الله وكايا وحدايا هذيك السيده هذيك سميتها غليظه جابوها ليا قد حاجه. الانجينيوره. الانجينيوره. غادي كويس صايق شاد لي من ديالي شويه يدور عليا تقول لي فين الحلاوه. ما قالت لي فين الحلاوه، شتك الطوموبيل حليت الباب بشويه ولا نهرب رجلي ما تمل هنا عندك. علاش هربتي؟ علاش هربت؟ باش يطرى لي بحال اللي طرى الدري صحيبي. هذاك بعدا لقى قدامه لوزين ديال السكر، اما انا راه قدامي كوميساريه امشي عندهم برويدي. حيد عليا حيد. اجي شريف. شنو؟ راه باقالك 15 يوم. لا اربح بها دابا. هذا عرفت على الحاج ديالكم علاش قلب طوموبيل. لاش قلبها؟ شي واحد قال لي الحلاوه